السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة نكون منها كوفية أو شال مستطيل سهل وبسيط. أتمنى يا رب ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 24. بفضل أشتغل سلاسل 24 24 24 وفي النهاية بزود سلسلتين. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. ده خيط هيمالايا افريداي بيبي لوكس، بيكون انتي بيلينج ما بيوبرش. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان ابتدي اكون مجموعة سلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله بلف الخيط واخرج منها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. كده انا قررت مرة واحدة. كمان مرة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. بعد ما اشتغلت 24 سلسلة مضاعفات مرتين اهو، هزود 1 2 بالشكل ده. كده اشتغلنا عدد السلاسل للقاعدة وكمان معانا عدد سلاسل ارتفاع لأول غرزة. بسيب أول كام سلسلة عندنا يا بنات؟ هسيب أول 5 سلاسل. أنا هلف الخيط على الإبرة كام مرة؟ هشتغل عمود ب2 لفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف 1 2. معنى عمود ب2 لفة اني بلف الخيط على الابره مرتين. لو قال لي بلفه واحده بلف مره واحده، لو قال لي ب3 لفات الف 3 مرات، وهكذا. اقصر اقل عدد اللفات اللي بيطلبها منك الباترون بتلفيها على الابره. بسيب 1 2 3 4 5 وفي رقم 6 بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره كده 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هلف الخيط ونخرج منه زي ما احنا شايفين كده. بقى ابتدينا السطر بتاعنا ب2 عمود ب2 لفة. هاخد من فوق 8 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 والف الخيط على الابرة مرتين وابتدي اعد من تحت. دي اخر غرزة اشتغلتها. بسيب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وفي رقم 10 بدخل اكون عمود ب2 لفة. يعني باخد من فوق 8 سلسلة، بسيب من تحت 9 فراغات. 1 2 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. اخد 5 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5 وبلف الخيط مرتين على الابرة، وفي السلسلة اللي بعدها على طول بشتغل عمود ب2 لف. بعد كده هشتغل 8 سلسلة من فوق. 1 2 3 4 5 6 7 8 والف الخيط على الابرة مرتين وأعد من تحت كام فراغ يا بنات؟ 9 فراغات. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وفي رقم 10 بدخل أشتغل عمود ب2 لف. كمان وراه عمود ب2 لفة تاني في الغرزة اللي وراه. 8 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 بلف الخيط على الإبرة مرتين وبعد كام فراغ من تحت؟ بسيبه 9. من فوق 8 من تحت 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وفي رقم 10 بدخل أكون عمود ب2 لف. 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 نلف الخيط على الإبرة مرتين في الغرزة اللي وراها على طول أشتغل عمود ب2 لفة. 8 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 بلف الخيط على الإبرة مرتين وبسيب 9 سلاسل من تحت. في النهاية بتبقالي آخر غرزتين بشتغل فيهم 2 عمود ب2 لفة. زي ما ابتديت بختم غرزتي يا بنات.
ده 1 وفي الغرزة اللي وراها 2 بالشكل ده. زي ما احنا شايفين بكون كونت ايه السطر الاول. غرزتنا على فكرة من الغرز اللي تحسيها ضخمة، لكن هي ولا بتاخد خيط كتير ولا بتاخد مجهود كتير لانها مفرغة زي ما احنا شايفين، لكن من الغرز المميزة الجميلة الحلوة. السطر اللي جاي بشتغل 4 سلسلة ارتفاع العمود ب2 لفة، 1 2 3 4، وبعتبر نفسي اشتغلت فوق الفراغ الاول عمود ب2 لفة. الف شغلي الناحية التانية فوق العمود التاني، هلف الخيط مرتين. انا طبعا فوق العمود الاول اشتغلت السلاسل، هروح للعمود التاني تحت حرف الفي بشتغل عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين. كده ابتدينا كام يا بنات؟ ابتدينا ب2 عمود ب2 لفة. هاخد 7 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6 7. هلف الخيط مرتين، 1 2، وهاجي هنا عند المكان اللي فيه 5 سلسلة بشتغل فوقيه 8 غرزة عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7 8. زي ما احنا شايفين بالشكل ده 8 عمود ب2 لفة. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، ولف الخيط على الابره مرتين. شغلي كله بغرزة العمود ب2 لفة يا بنات، يعني دايما بلف الخيط على الابره مرتين. هروح للعمودين وبشتغل فوقيهم عمودين زيهم بالظبط ب2 لفة. 1 2، وارجع 7 سلسلة واكرر 8 عمود ب2 لفة على الفراغ اللي فيه 5 سلاسل. ارجع 7 سلسلة، 2 عمود ب2 لفة، عمود هنا وعمود في اخر سلسلة ارتفاع موجودة عندي. يعني بكرر نفس الخطوة اللي انا اشتغلتها هنا يا بنات زي ما احنا ايه شايفين. عمودين، 7 سلاسل، 8 عمود فوق الخمس سلاسل اللي تحت، 7 سلاسل، عمودين، 7 سلاسل، 8 عمود، 7 سلاسل، عمودين. بكرر لنهاية السطر بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. زي ما احنا شايفين في نهاية السطر بشتغل 2 عمود ب2 لفة فوق اخر 2 عمود عندي. اخر عمود بيكون فوق اخر سلسلة من الارتفاع الموجود عندي، باخد منها حلقتين وبشتغل عليها العمود ب2 لفة. كمان 1 2 3 4 سلسلة، وبعتبر ان انا اشتغلت عمود ب2 لفة وبلف شغل الناحية التانية وعمود ب2 لفة على العمود رقم 2. الاماكن الثابتة عندي اللي بشتغل فيها دايما اعمدة فوق الاعمدة زي ما احنا شايفين، هي الاعمدة اللي بتكون في البداية وفي المنتصف وفي النهاية. تحت كنت باخد في البداية طبعا 8 سلسلة، رجعت 7 سلسلة، المرة دي هاخد 4 سلسلة. 1 2 3 4، بلف الخيط على الابرة مرتين. هروح بقى فين؟ شايفين الاعمدة ال8؟ بدخل فوق كل عمود منهم اشتغل عمود ب2 لفة وبعد منه باخد سلسلة كده، عمود وهاخد 1 سلسلة. العمود اللي بعده عمود وسلسلة كده، 2 3 وسلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة،
7 سلسلة، 8. لكن بعد التمانية مش هاخد سلسلة، هاخد كام سلسلة؟ 1 2 3 4. هلف الخيط على الإبرة مرتين واروح للاتنين عمود بلفة واشتغل 2 عمود ب2 لفة. هو عفوا لو قلت عمود بلفة، هو عمود دايما شغلنا بعمود ب2 لفة يا بنات، بس يمكن عشان بشتغل دايما غرزة العمود بلفة بتكون موجودة في اغلب شغلي، فاحيانا بقول كده، لكن شغلنا في غرزتنا كله بالعمود ب2 لفة. حابين تطبقوها بعمود بلفة على فكرة هتكون حلوة جدا وجميلة في نفس الوقت، مش هتقول اي حاجة يعني، هتكون جميلة برضه. بكرر بقى في المجموعة التانية او في التكرار التاني بنفس الطريقة، 4 سلسلة، عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، 4 سلسلة، 2 عمود بلفة في نهاية السطر. زي ما احنا شايفين السطر اللي جاي بيكون السطر الاخير للمرحلة الاولى، وبعد السطر اللي جاي ببتدي اكرر من اول وجديد السطر الاول والتاني والتالت والرابع، يعني زي ما احنا اشتغلنا الاربع سطور اللي هيكون اخر واحد منهم دلوقتي معانا، بفضل اكرر بنفس الطريقة. برتفع 1 2 3 4 وبعتبره عمود ب2 لفة، وبشتغل في الغرزة رقم 2 عمود ب2 لفة. تحت كنت باخد 4 سلسلة، المرة دي هاخد 2 سلسلة فقط لا غير، 1 2، والف الخيط على الابرة مرتين. هنا بقى يا بنات هنشتغل فوق كل فراغ يقابلني غرزة عمود ب2 لفة، يعني فوق العمود عمود وفوق السلسلة كمان عمود. تمام، 1 فوق السلسلة بقى اللي هي في المنتصف هنا، 2 فوق العمود نفسه، 3 فوق السلسلة اهي، اما ان انا ادخل تحت ضلعين من السلسلة او من تحت على طول. 1 2 3 4 فوق العمود عمود، 5 فوق السلسلة عمود، 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 بس، لاني انا بعد العمود الاخير ما اشتغلت السلسلة، اشتغلت 4 سلاسل يا بنات. تمام، سلسلتين 1 2 والف الخيط على الابرة مرتين واروح للعمودين فوق كل عمود منهم عمود ب2 لفة زي بكمل سلسلتين وبكرر اللي عملته في المجموعة هنا زي ما احنا شايفين، هكرره سلسلتين، عمود فوق كل فراغ يقابلني، هي الخيوط معكساني، سلسلتين عمود فوق كل فراغ يقابلني، فوق العمود عمود وفوق السلسلة عمود، وهكذا لغاية ما بوصل للنهاية، سلسلتين 2 عمود ب2 لفة زي ما ابتديت بختم السطر بتاعي. هكمل السطر ده وارجع لكم نبتدي نكون سطر جديد اللي هو طبعا تكرار السطر رقم 1، بس هنشوف ازاي نبتدي نكرره على غرز عادية. السطر الجديد اللي هو بيكون طبعا تكرار للسطر الاول، 1 2 3 4 بلف شغل الناحية التانية والف الخيط على الابرة مرتين واشتغل فوق العمود التاني عمود ب2 لفة، 8 سلسلة، هسيب تحتهم 9 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8. هلف الخيط على الابرة مرتين، ال8 سلاسل اللي اخدتهم فوق بعد بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وفي رقم 10 هشتغل 2 عمود ب2 لفة ما بين كل عمود وعمود فيه 5 سلسلة مسافة. تحت كنت بشتغل على سلسلة
عمود منهم وعلى السلسلة التانية عمود منهم، لا هنا انا هكون ايه على السلسلة اللي في المنتصف الاتنين عمود باتنين لف. 1 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 وتاني عمود في نفس الفراغ. تمام يا بنات، عشان كده حبيت ان انا اشتغل معاكم السطر دوت. هو صحيح هو السطر الاول، بس التكرار عندي زي ما قلنا مع بعض قبل كده في اكتر من فيديو، لما ببتدي اقول تكرار وفي بنات كتير يقولوا لي يا رندا طب من التكرار من السطر الاول. ما بقدرش اقول من السطر الاول، لاني انا لما باجي ابتدي اكرر السطر الاول تاني مره ببص الاقي نفسي بشتغل على مجموعه اعمده او مجموعه غرز. فدايما هو صحيح هو السطر الاول بس على مجموعه غرز، وبيكون في اختلافات زي ما احنا شفنا. انا عندي هنا اشتغلت على سلسلتين، هنا اشتغلت على فراغ واحد اللي هي الصدفه اللي عندي في المنتصف. تمام يا بنات، فانا تكراري بيبتدي من السطر رقم 2 3 4 5. صحيح رقم 5 هو السطر الاول، يعني ممكن اقول من 1 ل4، لكن الصحيح هو من 2 ل5. 1 2 3 4 5 6 7 8. تاني ارجع بقى فوق الاتنين عمود اللي في المنتصف، 2 عمود باتنين لفة زيهم بالظبط، وبكرر في الجهة المقابلة ليا في التكرار التاني بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هاخد 8 سلسلة، هسيب من تحت 9 فراغات، وفي رقم 10 بشتغل عمود 5 سلاسل عمود زي ما احنا شايفين في نفس الفراغ. هرجع اخد 8 سلسلة، هسيب تحتها 9 فراغ، واروح لاخر عمودين بشتغل فوقيهم 2 عمود باتنين لفة زيهم بالظبط. بفضل اكرر بنفس الطريقة. غرزتنا جميلة جدا في الملابس، وكمان ممكن نستغلها كستارة، هتكون في منتهى الجمال والروعة والشياكة. خصوصا لو حطيتي تحتيها كده ستارة شيفون هتكون جميلة جدا. دي فكرة الفيديو، مش هطول عليكم لاني بعد كده بنبتدي نكرر زي ما اتفقنا مع بعض. بالنسبة طبعا للبنات اللي دايما يقولوا لي التكرار من السطر الاول مثلا للرابع، يا بنات مفيش مشكلة، من الاول ولا الرابع بالنسبة طبعا لطريقة الشغل. اما بالنسبة للاعداد هتبصوا تلاقوها ان هي عندي من رقم 2 لرقم 5، ده الصح والاصح. حبيت ان انا اقول المعلومة دي في فيديو النهاردة، لان كتير جدا من البنات بيعترضوا يقولوا يا رندا قولي من السطر كذا للسطر كذا. ما هو السطر دوت هو السطر دوت. يا بنات والله بيكون في اختلافات، حتى لو كانت اختلافات بسيطة جدا وجوهرية، لكن بتفرق مع بنات كتير مبتدئات. ممكن يتلخبطوا، والعمود اللي هو هيكون مثلا ناقص عندك، انا لو اشتغلت على فراغين هيكون عندي فيه فراغ ناقص في الجهة التانية، فهيفرق معاهم كتير جدا وهيحسوا ان هم اتلخبطوا. فانا مش حابة يكون في اي لخبطة، واي دي ما بحبش اتسبب لاي حد في اي ازعاج. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.